بدرجة إثيوبيا كابللو ناي ليج محاورات مواقرات حدا قدامي ليج إثيوبيا يوزيل تجري الوكالة حموش تجانسات تساتفت خوينن مسئنين رايا عزو مايتشو فراون حاوزين تجري بوليس والتا إنزن جانسات زياتن expected you منهم ترتري ولي أقول بجتين وراني تفتينانيين challenge تجيرانيين خم أونتان نصدو جانتا رايا عزو أب قدامي ليج إثيوبيا كصنحهم لخل وتصيد أمزجيوم اللو أب مدبها تدلديلهم تساتفون لاغورو النورو أبو لايتا صدق يوم لا تودادر نيرهم جانتا رايا عزو صبوق لبحال وصيتون قعزو أمونا وزعامة ذي هم أونتاون لوسد تو تلمي ناي حموش تنغان ساتون لنبرة in fact not only have to بيراوي ليج أو قدامي أب العلواي ليج أو بريمير ليج للو أغان تتاتنا تتلمينا زعامة ذي أفتر ليج مصنحيو أو بيراوي ليج للو أغان ساتنا ون بتتلمن مسارات لمعوات تارجيت لموقع صارتات ترباري يعني أكايدني so 4 يوم جانسات ولا كل حزن تخونه كافتو الدر مدرخ من السنواتهم لحزن تخونه جند ما تترجم نو ببيراوي ليك درجة أنا تدقاقها العليو مثلا بفولي مس توم حزناي جانسات لنورو أمرار حون أو next بسلام استملسو بزرزرو نوقع نجار كونيو جندما تساتفو مرققات مخالهم تنامجم مريع أونتاو نقرسيو تقرأي بي يعني را خوينات تعوجلنا طول حلفنا يو clearly كل شعون سلنا العلو لفلت نقريو so to genocidal خوينات حليفا قانتسات تقرأي لو وددر مملاسا تمسرتاو نقرسي تمالي يلو هايلتو هلا قانتسات حزفت وددر كو تماليسا this is عبي ترجم له وحاو نجار تحاسيا تصعنتو منم ترتريو لي مصنعات غيرها اوفيشال لجبر نجاريو تموغداتي لرأ نجاريو اب حد غانسات تግራይ لبصح افت سبورت سبيسيفيك غيرنا سلنا وقع لنا يمبه كاب سبورت وصاون بلعليو اندي مسواعتون تخفيلو كورات مفتوحات تختاتلتنا صوت ترجم انه غانسات تግራይ ላብ ውድድር መምላሰን ስፔሻሊ እንደገና በብሔራዊ ሊግ ደረጃ ጋንሳት ትግራይ ትርጉሙን ለነበርና በተደጋጋሚ ሙሉ በሙሉ ሆም ግራውንድ ፕሌየርስ ይን حقيقة لا تتساتفوا لا جبر علينا تجاري لتصاوتلن لنورو أصلت أنت تجارو تكنيكال ملو تجارو تصاوت تجارو 100% تجارو خوينوم يوم لا تصاوت خيدو سوزي عندي يناي تصبق صوع بانكام بسا لفترة عدل جانت تجري تنحمشته أفتو الدر تساتفوا جيران تنقاقيحن أفتو الدر لرأيهم تجارو ترنيفن خيدا سو تلخلو ونجر تعيرهم يوم سو كوكسو أي جباي نالواش حزك نوك استعلينا ببريمير ليج للو بوانن مخنياتو تينفستمنت لكعب بريمير ليج للو أجاسات بتنخالوتي الفسس للو أرى قل نسل على تنخالوتونا يخنا كرات ختاتلت فاينانشال بايزوي من قصقاص صنعت سلن نقبر لنا أما لينا كنوقع لينا نالاش خزي توقع كله انتن أي خوني جن بوزوح تاريخي لله حنت كومنت لمزخار لأكل بوزوح جزيون كابل العلنايو جن حزل ريمايند جيرياك حلف لدلي ببريمير ليج للو أغانسات تقراي أي أو خينات كوي نيرن زنغان تتاتمو صبوق كويو مملاسن هو صبوق عند زامجمر يالو ترجمو عوي بترجم منه مملاسنا مقالسو عندرتا والوالو ينفجت عدقرات سحل شيرة ناتقراي غانتا كي الرأي بالتدلي يالو ساعات كوي نير كاوغن حزني بسالاتو نفلطو تاريخ تسرحي منم مبالون سلالي سو تمليسه موددارن عبي ترجم منه
ካፍቱ ውድድር ሽግር ብልበለግን ክብራት መፍታትን ተከታተልትራ ተን ጋንትሳትና ልጠርነፎም ተጻዋቲ አባላት አፍቱ ስኳደን ገሊዮም ምናልባሽ በሬሽዮ ተነውጽብ ሚኢታው ተንስላ 5% አይሞሉይ አው ኹይናት ልነወሩ አባላት አባላትን ሞርዛን 95% አው ጋንታታት ትግራይ በፕሪሚየር ሊግ ለለበል ለለዋ ልሳተፋለለዋ ሰለስቴን ልወከላል ትግራይ ልዕሊ 95% ዶመን ይሰዩ ከይሆን ሙሉ በሙሉ አው ውድድር ልነወሩ ተጻዋትየን ትግራይ አው ኹይናት አው ሲጅ አው ዕጽዋይ ክባብ ልነወረትሉ አው ውድድር አው ፕሪሚየር ሊግ ላ ተጻዋቱ ልነወሩ አው ላዕለዋይ ሊግ ላ ተጻዋቱ ልነወሩ ተጻዋትየን ኩሉ ሒዘን ልጻዋታሉ ሶ አፍና ባመሊና ነወቅሶም ኦኬ ሕቱታት ይላዓል ነይሩ ምስናይ ተጋሩ ዕድል መሃብ ጽቡቅሽ ሚዛን ለምትሓዝል ተሞከረሉ እንቅስቃሳት ተዓዚብና ኢና አው ጸገም የውሉ ሙሉ በሙሉ ይሕጉስ ዶ ነይሩ ይሕጉስሉ ሰዳይ ነበረይ ተሰራርሓ ምስ ግልጽነት ተኣሳሲሩ ኢቨንቱ ሕዚ በመሪሕነት ለሎ ፌለሪቲውን ልረአውን ስለልኾነ በተደጋጋሚ ምስ ሕጊ ደንቡን ኣተኣሳሲርና ነውግዕሉ ልነበርና ስለልኾነ ኣብቲ ክልሱ ግን ክብራት ተኸታተልትና ክንወቅሶም ክንግደድ ኢና ኢንቨስት እዮም ገይሮም ብሔራዊ ሊግ ለለው ጋንሳት ሻሂባኒ ኮይም ናውልዑ ተጻይቶም ክብራት ተኸታተልትና ምላእ ኮይ ራያ ዓዞ በሐቂ ተሐጉይሰ እየ አም ሃፒ ና ሓደ ና ትግራይና ጋንታ after ብሔራዊ ሊግ አትሊስት ልውክለና next time ለ ናይ ጻዕሮ ሙጽኢት ቶም ሕዚ በቀዳማይ ዲቪዥን ጽዋዕ ባንክ አንበሳ ተሳትፎ ላጎሉ ግነዩ ለሐሸ ጋንታ ተሰሪሑ እንደገና ቀዳማይ ሊግ ላአትዩሉ መንቀሳቀሳት ክፈጥሩ እዮም ልዩ ምስለኝሞ ራያ ዓዞ ትልረእይዎ ሰብአዊነት ልናዕድ ኣብላ ሓለፈ ኣብ ልዕሊ ጋንታ ፈራአውን ቱ ኣብ ጋንታታትና ለሎ ሓድነት ጥንኩር ምዃኑ ላተናው ውድድር ለካይዱ መንባሮ ናይት ሓደ ጸገመ ይሉ ልቅበል ጋንታ ናይ ትግራይ ብሔራዊ ሊግ ደረጃ ስለለረአና ምስጋና ይግቦም ክብሪ ይግቦም ፈራአውን ተጸጊሞም ራያ ዓዞ ካፍታል ነወረቶም መዓልታዊ አበል ቀኒሶም 16,000 ብር ይሆሞም ያ خزيت قرش بزحو خويني خناي نوقع لنا مغنيات تكوع شو أجري لتقلوا بزح نجار سلا الخد بزح بجاتيو لدالي جن تفتحساسوا تللنا حدنت بجانتاتنا ليفل لنا عدم خانو يوم ريفلكت جيرو منا زي براود نجبرينا همزة عينت جانتات سلا للوانا نحجوسينا next time لا تتناخره next time رايا عزو صبو غانتا خوينو لا بالعلواي ليغ لمئتاي ليغبر منقسقاس سبورت ناخلاتنا دغافي طلوي ميديا دغافي كل فتاوي كوعشو اغري تግራይና even لعلواي ليغ بريمير ليغ للو غانسات ወይ ትኩረት ይበን ከሰርሓሎም ካብ ልግባይሙ አው ሲዝን ዚ ጠንካራ ርብርብ ወሳሊጦም የምራያ ዓዞ ሶፍት ምድብህ ውድድሮም ላሳለጡ ጸኒሖም አብሻድ ሻይ ደረጃውን ሒዞም ምዝዛሞም ሲዑ አፍቱ ውድድር መድረኹን ከተርፉ ኢሉምሉ አምድብህ ተሳትፎ ካብላ ገወሩ ኖሩ ማጨውን ፈራአውን ድማ ከሰናወቱ ከወርዱ ኢሉምሉ ካብ ቀዳማይ ሊግ ኢትዮጵያ ሶላውና ትግራይ ውሽጣ ውድድር መጽዮም ይንኩ ወዳደሩ ማለት እዩ next time እንደገና አብ ትግራይ ተወዳዲሮም بمتصاري لبل نا جورني كلهم يوم مالتيو أب مدب لا تدلديلهم كابل لنورو خلته جانساتنا حوزينن تجراي بوليس والتاني يوم حوزين ودي أملو تجراي بوليس والتاون نا موداق عدل السفحي بزح تسفاون يولو من زاسوايون ودي أم يوم يلنا نلعل لنا ستاستيكلي ترينا يون الخبدة يو نا مودا أتاسوتا كصبي يوم جب ما أبابونا مس هومشا شانغا صوتهم للسالت كون يوم هومشا already
أفتو ددر أفتي قدامي ليج مصنعهم للرجاجة يوم so جمع بابونا حنتنا تتجنيهم already أنا حتى يخون اللو so بأنصارو تجري بوليس والتا مداقمون للرجاجة لو يومو even للسعارو تتسعيرهم تراحيو تجري بوليس والتا لصنع زمالت جن بوزح شتوك قصر إيو لجدد مالت إيو هم شاشانجا قبل علي جمع بابونا بركت له لشتو كمزقولو مخنياتو حدا نصو شتو لهم جمع بابونا بأنصارو تجراي بوليس والتا حموش تعدا شتو إسراي حدا نتحيزوم اللو سو تانا مودعتا تلي مرحا قبرهم وساني تخوني أمو مالوش كنت لتصابع عدلي بتعامي خبيد سلالو خونا مور كاب المحلاف لمصنح لا موداق الزنبله سلال خونا إن أنا لعللنامو بتلبتي سفح لبلون تخرتيونا إن أنا لعللنا جانساتنا صبوق تساتفو جيروم يوم لرايا عزو قعدس فلكم يلنا نيكستون بفولي مستغانتا بحابيرنا نوقعلو بقطعه مسمرون اتيوم تللو منقسقاس تول نبره تايلو مسل الرجوع زوم كوقعنا يوم لخالوت جانساتنا جن نيكستون تنكيروم لكمصو لولت للو مدة تتناخرهم لكخدو يوتو ناينا سبورتنا كحلفو لدلي ملأختي قلن القلني وتصيتاتون كنزخاخر لعلواي الليج لما عنتي كابل تمزقو وتصيتات ددبيت مسو بينش ماجيبونا بخلته مبل 10 شمون تسمون لتمزقب يوت مال على تسنبت صلودا عادوا مس أديس أبابا كتما دما حدا بحدا مفل لايوم لذكر يخلط يوم تقرأينا الوكلو جانتات عسال سين رابعين يوم تقوميت للو أمدب ها صلودا عادوا بإسراء شمونتين نتقب سالساي ددبيت بإسراء شوعتي نتبي الرابعي برك تقوميت يومو حزون أفتو ليج لا بريمير ليج أو لقبر المحلاف نحنح almost لافتنا مودة أتام عراف لاخدايو بفلاي دما شجر almost قدامي خوينهم أفتمدونا مزام تخيلهم صفيحيو 4 خلتين تسلا حازو بينش ما جبوننا جن 3 خلتين لهم سولو دا عدوا إسراء شمونتي ددريت إسراء شوعتي سو صبوق ناي نتوفل علي ناربعته نحموشته نتوفل علي سو تنكير 5 راح يدليو افتن للوا عدلاتون اتشيف جيروم ام مصاري كاتيو دحريو دما لا بريمير ليج عدلهم لمحلافه لغبرو مصاري عدلهم كريو تصبيت يغبرلهم مالتيو ام بلا 17 سمون صوتا لعلو ليج ام مدب لدما اكسوم اديس ابا يونيفرسيتي بادو لبادو بعلة قدام تفلاليوم يوم اكسوم ام بل 11 درجه تقميط يوم اكسومون افتاني يوم لغنيو لا قداماي ليج لي موراد منالواش تنكير خا قديم خا لي تسرح ايو غزاتات واغا كيخفلهم سغاته ايو اموداتا وانتم سومونات لا صحي لغنمو منالواش كابتاش عي درجه كسا 10 تخلت للو درجه حيزوم لزازم غانسات ورديو لا بيراوي ديك زمالت اكسوم 11 يوم للو توم نيكست لهلو مرحا غبرتات وسنت يوم منالواش اكسوم نا مصنح عدلهم هندينا يلاكديو ويلنا وانت انا يصبومو شامنا درجه حيزوم تزازيموم يوم اكسوم سرفايف كغورو الخلو اذا مالت شامنا درجه للو سلطي 19 نطلو اكسوم 11 درجه حيزوم 11 نطلو سو امونغوم للو نطفلالاي نا شمونت نطفلالاي سو سلطي سلسته صوتات تسايرو اكسوم سلسته صوتا سيرو نشتي ايفن بدحريو تاشعي درجاون لحازه بوديتي 19 نطي نعداش تفلالاي نيو مس سلطي سو بتعامي صبيبيو اكسوم مجمريا لكسرحو لي خالو بوزحات عيو غزاتات حليفخا مهب واغا خفيلومي اب ساعتون كنوغعنا منابلاش توصيت أزخاخرنا كنا حلفون سلال دلنا إنا بزقات أمزي إذا كنا لو لدلنا كبراتن فتواتن تختاتلتنا